بالنسبة للاخوان، دوك الطروفه اللي كنتو شفتو في ولادي عيش، ها مولاهم. وبعض الاخوان وما فهمتش واش يتبعوا وما عارفينش. ما عرفوش حمزه. وتنقولوا لهم ولادي عيش، يقول لك موحى عربي. موحى عربي راه ما بقاش يكون في ولادي عيش. شوفوا عندكم، شوف كاين شي مليح ولا عاد انا دار. موحى عربي راه في فم العنصر الاخوان. هاكا، اللهم بارك. هادو هما، خذوا الطروفه الاخوان عند حمزه، حمزة والناس ديال تادله. الشي عبد الكريم، ها والبلديه. هاكا. فهمتيني؟ والله. البلدية اخويا. والله الاخوان، شوف وحمزه، والله الا تصنت ليا بعدا، نقول لك تصنت ليا، عندي الخدمة في بني ملال، والله ما دخلني انت. مرحبا بك عندنا في هذا في اي وقت. والله ما دخلني، قلت غنشوف شي مليح ثاني عند حمزة هاكاك. الله يحفظك. هذوك روح العرض ثاني واعر ان شاء الله في هذه العواشر. شي حاجة ما دايراش. ما دايرة. غيكون عا في الحانوت. مرحبا ويلي، تحية الناس، الله يحفظك. ها الماعز، كاين شي ماعز ثاني اليوم؟ ها الماعز ثاني الاخوان، اللهم بارك، سير على الله. صافي، 120 درهم الاخوان بالنسبة للماعز. خويا 100. والبقري هذاك النهار اخويا راه تلفوا في حمزه، ولكن شي وحدين. بحال ما تسوقش الجمعه. هذاك الشيء هو موحى ما كيديرش الجمعة الله يجزاك. ها لا، داك الشيء جا واعر صراحه، وقلنا وسهلنا عليهم. هاك انا هذا عجل، هذا ماشي ضروب. عجل اخويا عبد الكريم. هاكاك، هذا عجل الاخوان، اللهم بارك. وشحال اليوم اخو حمزه؟ شحال؟ 100 درهم وطريق هاكاك. ها المليح، غنشوفوها حتى هي داكشي، اللهم بارك. هذا راه عنده عشاقه ديالو. انا داكشي الاخوان، اللهم بارك. شي حاجة الشعب مرحبا. ها وصحاب الوزنه. شحال وزن هذاك الشيء ما نهضروش عليها. يدوزو منين بغاو. لازم يبغاو ناقصين، ما كاينش هذاك الشيء. عايز يقول لي لا كاين مرحبا. والعرض قلتي لي قريب، العرض قريب غيكون غير في الحانوت ولا في السوق؟ غادي يكون في الحانوت ان شاء الله. في الحانوت. غنسافروا للحاج ان شاء الله، يمشي للحج وغادي يكون العرض. صافي وطريق وكون من الشهاد. لا كاين. وكون من الشهادة طارق. ان شاء الله نهار 14. الله يوصلوا بالسلامه. هاكا ما نكونوا معاك انت. الله الشعب، حنا العام الجاي ان شاء الله. ما عرفتك، شوف شوف شي استشاره مرحبا. الله عليك الشعب. ما كنبيدو والو. شوف اوطيل خمس نجوم. شوف. والله ما دو بحاجة ديال الشعب. والو. هذاك الشيء اللي خدام لله. في راسك واحد القضيه. مشيتي قبل منا تقرا لا ولا المعقول. في راسك تما ما كتعرف حتى حاجة على الصاله والاوتيل. ولوضو لا غير. لا غير، ما تابعك حتى حاجه. وتما ما تابعك محل، ما تابعك تليفون يعيط عليك. لا والو والو. دابا السي عبد الكريم، شوف. انا مشيت قبل من نقول المعقول. اقسم بالله لا احسن 15 يوم دازت في حياتي. احسن من هذيك الخمسة غير ما درتي. لا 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 علاقه، هذيك دينيه. هذيك هذيك دينية. سياحيه. هي. هذيك دينية وهذيك سياحيه. السي عبد الكريم المعقول اللي تقولي. يعني ما نخلطوش بين هذه وهذه. اصحابي اللي عندنا. هذيك قلت لك 15 يوم حياتك كامله، اما السياحيه نقدروا نمشيو ثاني للصين، نمشيو لفيتنام، نمشيو لشي بلاصة اخرى، اما هذيك ما كايناش، كاينه في بلاصة واحده، تيقول لك المدينة المنورة ومكة المكرمه. السلام عليكم. واش كاينه شي بلاصة اخرى فيها بحال هاد السميه؟ والله ما. ياك ما تيقولوا تايلاند المكرم ولا الفيتنام ولا؟ لا لا لا، دابا شوف. بلاصة واحده. دابا دوزنا 15 يوم، دابا التاريخ. احسن 15 يوم، وتحية لاحسن وكالة الاسفار في بني ملال الفضيه الاخوان. يعني شوف داك الشيء اللي قال لك نهار الاول هو اللي كتلقى. المعقول والو. صافي الناس راه عطاوهم فلوسهم ومشاو حطوهم في قنت اخر وما صدقوا لا عمره لا حتى حاجه. دعا معايا، دعا معايا ان شاء الله. الله يسهل عليك، وقلتها لك نهار تبغي استشاره مرحبا. الله يحفظك. هاكا ياك. غنعطيك واحد المعلومه. صافي. لا مكان المدينة. وضح لي، وضح، وضح. شوف، هذاك المكان تيعيط. وكاترين على البادة ما يجيبوا المدينة. شوف والله القسم، شوف شوف كاع الاخوان اللي جاو كاع ذوقناهم ماء ديال زمزم. دابا الشعب شي قرب منا، شتا كاين مشكل بغيت نمشي مع عارف. مع قرب ديال شحال. راه حتى حنا ما مشينا ما عارفينش. الانسان اللي عارفه وقاري واعي راه. اول حاجه قلنا ليه على الخبز، الطريقه كيفاش دير، ولكن بيني وبينك الاحسن وهو الواحد يصبر شويه ويمشي هو والمراه ويدير ثنائي. راه يمشي الشريك. عرفتي علاش؟ العيالات تقول لي يلاه ديال عشرة. لا لا والله. مازال اللي خرجوا في الطاجين شويه، يبغي يديروا كتاب العصير. والله لا، شوف شوف والله لا شوف الا قضيه مزيانه. علاش؟ تجي تتصيب الماكله كطيب لك، المسائل كامله، كل شيء موجود. مرة ما تمشي معاك انا وليت معاك خمسه ولا اربعه، هذا تمشي معاك. ياك. كنت مع طيطا طيطا. لا لا، كاين كاين كاين، الحمد لله. ضروري تكون داك. مشى مع مرته، قالت لي فلي تما ولا صار طوق على طوال ولا تشتري على المرأة. تقول انا طوق، تقول ما المرأة. لا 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 لا، شوف شوف شوف، دابا كاين تما شوف دابا بالزربه شتي عاد تتلف، تتمشي لعندهم تتوقف، تيمشي تا هو الاخر يقلب في البلاصه تلقى داكشي اللي تودر ليه. هذاك الشيء اللي وريتي. لا لا، واعر واعر، وراه ما شوف. طوبيس هذاك الشيء مشربين. ورينا واحد شويه هما تمشي لتما ثاني عالم اخر. والله واحد الصديق ديالي، اقسم بالله العظيم، قال لي نمشي في عمره العيد، قال والله ما كانش. لا لا، واعر، ان شاء الله ان شاء الله. الدعم معنا، الدعم. ان شاء الله الله نتلاقاو تما. الله يا رب يا مولاي. ان شاء الله الله انت ما خاصو شي حاجه لا قلدوا جي مصدر الاخوين. سير على الله. البرومو راه غادي يكون. اعطيهم النمره ديالك. 06 19 71 30 20. مرحبا. انا خاص شي حاجه مرحبا. قول لهم كل شيء كاين الحمر. اي واحد خاصو شي حاجه واخا يكون في مكان يتواصل لكم، زعما يخمم. سير على الله. قليا، ها الحم الراس، ها الكبده، كل شيء كاين، هذاك الشيء اللي كاين. الله يحفظك. هانا ها طريقته هو، كل شيء كاين. الله يحفظك. ها الغلمي، ها البقري، ها كل شيء كاين، ياك طارق؟ كل شيء كاين ان شاء الله. هاكاك، الله يحفظك. كاين عندك 2800 2017. شوفوا الغلمي عند طارق الاخوان، ها هي كاين حتى الماعز. الغلمي شحال دايره طارق؟ 2200. 2000، والماعز؟ 2200. بحال بحال. والبقري يا طارق؟ البقري 100 درهم. الحيمات ديال الكتف ها. اللهم بارك. الشيء مليح على عجب. اوكي. شحال داير الشي يا طارق؟ الشي؟ الشيء 2400. 2400. خلط 100 درهم. 100 درهم مخلط، والتقليه؟ 70 درهم، تقليه 800. حمر الراس 70 درهم، اللهم بارك. هذوك كرعات طارق شحال؟ هادو سوها 100 درهم الوحده. 100 درهم الوحده الاخوان بالنسبه لهذوك الكرعات. والماعز هذا ديال الماعز لا غني؟ ماعز. ماعز هذا. نشوفوا ثاني عبد الرحيم واشنو داير بيبي ثاني اليوم. ها قال لي، قلتي لي اليوم راه رخيص على ولاد يعيش. على نهار الجمعة اليوم راه 20 درهم اللي داير حي. 20 درهم حي. مليح مليح، اللهم بارك. وشحال داير الكوالا؟ اخويا هذا 660، الهبره 900 ريال. الهبره 900 الاخوان. والدجاج؟ الدجاج 660. 660. داير 330. المهم راه كاين فرق ما بين ما بين الجمعة واليوم. ان شاء الله ما يكون هناك قدام ان شاء الله النقص. كيبان لك السوق تاع الحوله راه راحل. الحول اخويا نسول انا الحريفيه وخا ما تندخلش، ما عنديش الوقت باش نسول. باقي الحال، باقي الحال. الحال دابا السوق رجع لهاد السيمانة اللي فاتت. بيني وبينك باقي الحال. شي 10000 ريال. انا اليوم راه صورت السوق، كاينش الخروج. ما كاينش الخروج والو، الناس شارين وشادين ولكن الخروج كاينش الخروج. غادي سولت. عرفتي شنو هي الصراحه؟ ما كاينش الخروج. الخروج اللي ما كاينش. كاين ولكن الخروج ما كاينش. الاخوان راه حنا تنجيبوا داكشي الحقيقه، داكشي يعني بحال الواحد جا للسوق. كاين شي وحدين كيبقاو يكذبوا على الناس. لا لا، ما نكذبوش حنا على الناس، حنا داكشي اليوم انا اشوف المعيار ديال السوق هو الباب. الباب ديال السوق. الباب هو المعيار اليوم. داكشي اليوم واخا صورت شي حاجة في الباب، هذاك الشيء اللي كاين قليل. قليل، ملي ما تشوفش الناس مخرجه على الجد. عارف راه ما كاين والو. 160 ولا 700 لا والو. عارف راه ما كاين والو صراحه، وباقي الحال، باقي الحال. باقي الحال العيد. راه قلتها فاش كنت مشيت للعمره، اش قلت؟ قلت راه باقي. لا لا، عندي شي خرجه جا واحد السيد صاحبي مول تنشري لي وكل عام، قال لي واش عندك؟ قال حوليات راه ما غنبيعهمش عامرين، ما نديش التقليد ديال بنادم، محسن لي انا نخليهم العام اللي جاي. يولدوا. يولدوا. ولا راه كاين عندها شي اربعة، شاف واحد داك شحال هذا، نقدر نقول باقي الوقت، يوصل الوقت. وديك الساعة عاد نبيعوهم. وماشي مشكل، حنا نصبروا معاك في الثمن وماشي مشكل، نقصنا لك 4000 ما قدرناش فيك. والله يصايب. شي اللي كاين. الله يحفظك. شوفوا الحم الراس اش داير اليوم هنا، شحال داير الحم الراس؟ 70 درهم. وبالنسبة للكرشه؟ 800 ريال. بالنسبة هاد الراس هنا، الراس هو اللي كدير 70 درهم، 70. والكبده؟ 2400. 200 درهم. سير على الله. شي حاجة مرحبا. مرحبا، الله يحفظك، الخير موجود، الله يحفظك.